السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد أو درس جديد من دروس مادة الرياضيات، مستوى أولى إعدادي يعني السابعة. غادي نخدم معكم هاد على شكل exercice كاين في ال page 20. هاد الكتاب هذا هو المفيد، هاد الكتاب هذا راه زوين، فيه يعني كيساعدكم، فيه الدروس، فيه يعني يكفي غير انكم تبقاو تطلعوا على الكتاب ديالكم المدرسي. نمشيو نبداو على بركة الله. هاد الدرس هذا هو الدرس الاول في الهندسة، notions de géométrie. غادي نمشيو لهاد الاول، le nombre de droites qui passent par le point N est. قال لك عدد المستقيمات، هاد droite راه مستقيم، عدد المستقيمات.